انا غنشارك معاكم الحوت طنجيه، سبق لي وشاركت معاكم، ماشي بحال هذا الحوت، هذا كبير بزاف. راني غسلته بالحامض، غسلته مزيان. نحتاجو في المقادير الزعفران شعره، ثومه، الليمون مصير، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال البزار، شوية ديال القزبور يابس، الكمون حبوب، الزيت، السمن، الملحة ما درناش حيت درنا السمن والحامض مصير. الطنجيه اللي شاركت معاكم د الحوت كنتمنى تجربوها بالصحة والراحة.